مرحبا بكم في الحلقة الثانية باش نحكي فيها على dossier les compléments alimentaires، ولا كما يعرف البروتين، اللي هي تسمية غلط. الناس الكل يسميوه protéine. Protéine معناتها اي نوع نتاع complément alimentaire يقولوا له بروتين، واللي هو فما whey protéine، فما gainer، فما multivitamine، فما des acides aminés، فما brûleur de graisse. الناس الكل هذا كل تسميه بروتين، واللي هو ماذا بينا كل حاجة نعطيوها التسمية نتاعها الصحيحه. وتو باش تعداو ال partie الاولى في حلقتنا نتاع اليوم، اللي باش نحكي فيها على التونسي والاسئلة الغلطة اللي يسالهم كي يمشي يشري اي نوع نتاع complément alimentaire. مرحبا. سلام، تفضل. بالله عندكم بروتين يطول هنا؟ كيفاه؟ بروتين نتاع طول معناتها. بروتين يطول؟ I'm sorry. Who's that back there? What the heck are you talking about? بالنسبة للسؤال هذا، برشا عباد، فما برشا عباد مازالوا يسالوه، واللي هو راه السؤال هذا ما يجيش. علاش؟ على خاطر راه ما فماش اي complément alimentaire يعاون على الطول. علاش؟ على خاطر الطول مربوط بال génétique نتاع العبد، معناتها كيما تنجم تطلع طويل لامك ولا لبوك، كيما تنجم تطلع قصير. Donc يهديكم، السؤال هذا كي تمشي تشري اي نوع تاع complément ما عادش تسال، على خاطر كيما قلت لك الطول مربوط بال génétique نتاعك. بالله عندكم بروتين ينقص هنا؟ ينقش؟ شنو تحب تنقش البابا نتاعك؟ ينقش معناها يبين لك الفازات والعروق والدبدوب والشيء هذاك. اه، تحب brûleur de graisse؟ اي، brûleur de graisse، هذاك هو بالضبط. كيف كيف السؤال هذا فما برشا عباد يسالوه، يجي يقول لك اعطيني بروتين ينقش، واللي هو راهو تلقاه يقصد به بروتين يحب يبين ال muscle، يحب يبين العروق ويبين التفصيل نتاع ال muscle، واللي هو كيف كيف سؤال غلط. علاش؟ على خاطر التفصيل نتاع ال muscle والعروق يبانوا كي ينقص ال graisse في بدنك، معناتها قد ما ينقص ال pourcentage نتاع ال graisse في بدنك، التفصيل نتاع ال muscle باش يبان. وفما des compléments اللي يعاونوك باش تحرق ال graisse، مش ينحيوه complètement كيما فما برشا عباد في بالهم. يعاونك باش تحرق ال graisse ويقلل لك النسبة نتاع ال graisse، كيما Lipo 6، Hydroxycut، L-carnitine، CLA، Animal Cuts. هذوما des compléments يتسميو brûleurs de graisse، معناتها يعاونوك باش تحرق ال graisse، واللي لازم انت تكون عامل معاهم ريجيم وتكون تعمل معاهم في ال cardio باش تقلل النسبة نتاع ال graisse في بدنك ويبان التفصيل نتاع بدنك وتبان l'abdos كيما الناس الكل تحب. سلام، مرحبا. بالله عندكم بروتين ينفخ هنا؟ ينفخ؟ والله منفاخ ما عندناش هنا، منفاخ ما عندناش منفاخ لهنا. بالنسبة للسؤال هذا، فما برشا عباد يسالوه، يجي يقول لك فماش بروتين ينفخ. يهديكم، راهو ما فماش حاجة اسمها بروتين ينفخ. راهو المنفاخ يستعملوه باش ينفخ عجله، باش ينفخ كوره، باش ينفخ عجله تاع بسكليت. Donc ما يستعملوش المنفاخ باش نمشيو ننفخوا ال muscle. Donc اذا انت تحب تسال على بروتين ولا complément alimentaire اللي يحب يعاونك في ال prise de masse، تحب تزيد، اسال قول فماش بروتين يعاوني باش نزيد في البوا، باش نهز صحتي، نحب نزيد في الميزان. Donc ما عادش نسال نقولوا بروتين ينفخ، راهي ما تجيش. السلام عليكم. سلام، تفضل، مرحبا. بالله موجود عندكم كرياتين يا صاحبي؟ كرياتين؟ هاي مازال موجود عندنا كرياتين. شنو تحب انت؟ اي كرياتين اللي يشيح هو. كرياتين يشيح؟ اي، اللي يشيح. ثبت، كرياتين يشيح؟ ترى وقف شوية هنا ترى. Shut the fuck up! انت عديو تو السؤال الكارثة اللي هو الكرياتين يشيح. يا ولادي يهديكم، نحب نعرف ال question هذا شكون طلع بيه، يقول لك الكرياتين يشيح ولا. راهو الكرياتين خاطي التشيح جمله، عمره ما كان complément تاع تشيح. راهو الكرياتين يعطي force، تشرب قبل l'entraînement باش يعطيك force في وسط l'entraînement ويعاونك على قوة التحمل، معناتها خاطي التشيح جمله. راهو البدن من عند ربي ينتج الكرياتين mais quantité صغير، وانت تنجم تلقاه في اللحم كيما تنجم تاخذه من les compléments. معناتها اذا انت تحب تعمل prise de masse، تنجم تاخذ الكرياتين مع ال gainer ولا les acides aminés وال multivitamines، تنجم تعاون بالكرياتين. واللي يحب يشيح ياخذ les suppléments اللي سميتهم بكري، ال Animal Cuts، ال L-carnitine، ال CLA، معناتها هذوما compléments alimentaires تاع تشيح. والكرياتين راه عمره ما كان تاع تشيح جمله. واللي يقول لك الكرياتين يشيح، قل له هات في الانترنت ولا اعطيني article ولا اي حاجة يذكر فيها اللي الكرياتين تاع تشيح. ماذا بيك تاخذ اي complément ولا تشريه، ما تسمعش الكلام معناتها من عند اي عبد، ما يسالش، خذ الكلمة اذا صحيحه استنفع بها لروحك، واذا غلطه طيش عليك. حل الانترنت واعمل طلع ال complément تشريه وشوف روحك باش تعرف روحك فاش قاعد تستعمل. يعني ما عادش تاخذ معناتها ال complément من عند العباد وتمشي بكلمه العباد، يقول لك هذا زادني نمشي ناخذ منه، هذا نقصني نمشي ناخذ منه، هذا عطاني طاقة نمشي ناخذ منه. يهديكم، ما عادش تاخذ ال compliment، ما عادش تمشيو بكلام العباد. اي complément باش تاخذه، حل الانترنت واقرا عليه. صحيح تسمع الكلمه، تنجم تسمع الكلمة من عند عبد، mais زاد انت حل وحدك واقرا وتعلم، ما فيها باس. بالنسبة للفكرة الغلط، فما اللي في باله البروتين يخليه يسد له العروق نتاع بدنه، ولا البروتين ياخذه هو نهار ال repos ولا ما كي يبطل l'entraînement في باله يزيد graisse، ولا البروتين ما يجيبش صغار. ولا هذه فما برشا عباد يفتيو فيها من روسهم. راهو البروتين عمره ما كان يسد العروق. ال complément alimentaire كي تاخذها في نهار repos ولا كي تبدا ماكش تترينا، معناتها في vacances ولا حكايه، عمرها ما كانت تزيدك graisse. راك حتى كي ماكش تترينا لازمك تنظم ماكلتك وتنظم الاوقات نتاع الوجبات نتاعك وتاخذ des compléments alimentaires نتاعك باش بدنك ي récupérer ويتحسن. راهو البدن يتحسن في نهار ال repos ويزيد البدن. فما récupération نتاع muscle تصير في نهار ال repos مش في نهار l'entraînement. كيف كيف فما فكرة غلطه زاد على les compléments alimentaires. العباد ما تاخذ كان الماركة المعروفه، يجي يقول لك اعطيني marque ON ولا marque Scitec ولا MuscleTech. راهو هذوك الماركات خاطر عندهم فلوس وقوه اشهار. انت كي تاخذ الماركة حل ال sachet واقرا ال sachet من تالي ولا اقلب الحكة من تالي واقرا شنو les ingrédients موجودين فيه. راه فما حاجات تنجم تلقاهم في ال whey هذه وحاجات ما تلقاهمش في ال whey هذه، حاجات تلقاهم في ال Gainer هذا des vitamines وما تلقاهمش في الفيتامين الاخر. انت باش تعرف الفرق شوف الحاجات هذو. مش معناتها هذه الماركة نتاعها معروفة معناتها هذه راهي احسن ماركة واعز ماركه. كيما في تونس ما نعرفوا كان ثلاثة حاجات، نعرفوا ال Whey Gold، ال Serious Mass وال Mega Mass. الى حد الان فما عباد مازالت تسال على ال Mega Mass. راك تسال على ال Mega Mass تبغى يسالني على ton 310. صحيح راهو Gainer ويعاون وبيه، mais فما برشا des marques طلعوا بعد وخير منه، معناتها بنفس السوم نتاعو انت تاخذ ماركة اخرى فيها معناتها حاجات اخرين، des vitamines ولا كربوهيدرات ولا بروتين زايدين فيها وخير وبنفس السوم. ما تمشيش على الماركه. مازالت فما عباد يشري لك Whey Gold 250,000 اللي هي معناتها الاسم نتاعها طاح وفما حواجات ناقصين فيها، ويخلي ماركة اخرى مش معروفة وخير. علاش؟ على خاطرها مش معروفه. راه ما تفرضش روحك، معناتها ما تخليش روحك تشري complément كان على خاطر ال Whey Gold. اعطيني، جيب لي ال Whey Gold، جيب لي Serious Mass، جيب لي ال Mega Mass. حلوا الانترنت وشوف site bodybuilding.com وشوف معناتها اقوى les marques وشوف احسن ماركات. تلقى فما des marques باهيين وطياره وانت ما تعرفهمش. donc ما تربطش روحك كان بالماركات هذوما. المنفعة نتاع les compléments alimentaires واهم المكملات الغذائيه. نبداو بال complément الاول اللي فما برشا عباد يستحقوه واغلبيه الناس اللي تاخذ، اللي هو ال Gainer. ال Gainer كيما شنو؟ كيما ال Mass Gainer، كيما Platinum Mass، كيما ال Mass Fusion، Serious Mass، ال Mass Gainer، Mass Effect. هذوما كلهم يتسميو gainer. علاش؟ على خاطر فيهم ال quantité نتاع الكربوهيدرات عالية توصل 75 80%، وال quantité نتاع البروتين صغير، وتلقى les calories فيهم عالي. شكون يساعده؟ يساعده الانسان ضعيف يحب يطلع في الميزان، يحب يطلع في ال poids. donc هذا ياخذ ال gainer باش ينجم يطلع في الميزان ويطلع في ال poids اسرع وقت، وينجم معناتها يعاونو معناتها في الريجيم نتاعو، يعاون ال complément هذا. وتوا نتعداو ال complément الثاني اللي هو ال whey. ال whey فيه برشا انواع، فما ال whey العادي، فما ال whey isolé، فما ال hydrolysé whey. تو باش نحكيو على ال whey العادي اللي هو عكس ال gainer. ال gainer كيما قلنا 80% كربوهيدرات، 20% بروتين. البروتين whey العكس، اللي هو 80% بروتين يوصل حتى 90%، و20% كربوهيدرات يوصل حتى 15%. شكون يساعد؟ يساعد واحد يحب يحافظ على الكتلة العضلية اللي معناتها استنفع منها وكسبها في ال prise de masse. وقت يعمل تشيح، وقت يوصل في ال période نتاع ال sèche ويحب ينقص graisse، ياخذ ال whey باش يحافظ على ال masse musculaire اللي زادت. كيفاش تستعمل ال whey؟ تاخذه بعد l'entraînement كيما تنجم تاخذه في النهار بين الوجبات، معناتها مش تشرب ال whey وتزيد تاكل معاه وجبة اخرى، معناتها وجبة كبيرة فيها سكالوب ولا دجاج ولا حوت ولا لحم اللي هو. donc تاخذ ال whey في وجبة بين الوجبات الاخرين وتاخذه زاده بعد l'entraînement باش نجم تستنفع منه. وتو باش نحكيو على ال whey isolate اللي هو مصفي اكثر من ال whey العادي، معناتها ال concentration نتاعو توصل حتى 90 96%. تلقى فيه 0 gramme fat، 0 غرام سكر، وتلقى ال quantité نتاع الكربوهيدرات فيه معناتها شوية على الاخر، معناتها توصل 0.6 0.7%. معناتها هذا زاد يساعد كيما ال whey في ساعة التشيح، يعاون على معناتها ال masse musculaire الصافية باش تزيد، معناتها العظم الكتلة العضلية الصافية اللي تنجم تزيدها. وينجم ياخذ واحد مثلا بصحته يحب ينقص ويعمل معناتها ينقص quantité تاع ال graisse في بدنه ويحافظ على ال masse musculaire ولا يزيد masse musculaire، donc ياخذ ال whey. ولا واحد كيف كيف عمل prise de masse وعنده masse musculaire وقاعد دخل في période sèche. ياخذ ال whey isolé زاد كيف كيف. الاستعمال كيما ال whey، تاخذ بين الوجبات، تاخذ dose بين الوجبات و dose اخرى post workout. وتو باش نحكيو على ال complément alimentaire اللي هو الجلوتامين، اللي هذا اكثر acide aminé ينقص في البدن فيسع وينقص بسرعه. معناتها تنجم كي انت تدخل تترين تنجم تاخذ منه ال complément هذا، ينفعك ياسر على خاطر بدنك فيسع ينقص منه الجلوتامين. المنفعة نتاع الجلوتامين هذا انه يقوي المناعة في البدن، يعاونك على récupération musculaire، يحميك من ال déchirures musculaires، وتنجم تاخذه بعد l'entraînement. معناتها انت كي تحب تشرجي بدنك بالجليكوجين تنجم تاخذ whey مع 10 غرام جلوتامين، تشرجي بدنك بالجليكوجين من غير ما تاخذ كربوهيدرات. وينجم ياخذ اي sportif، مش كان musculation، معناتها ياخذ footballeur، handballeur، basketteur، اي sportif يستحق ال complément هذا. وتوا باش نحكيو على النوعية نتاع ال whey protéine اخرى اللي هي whey de bœuf، اللي هي بروتين اللحم. هذه كيما البروتين الاخرى، الاستعمال نتاعها معناتها تاخذها في النهار ولا بين الوجبات وتاخذ بعد l'entraînement. المنفعة نتاعها انها تطلع الجهاز في البدن اكثر من البروتين نتاع الحليب، ونجم يستعملها واحد سواء في ال sèche، سواء في ال prise de masse، سواء في الزيادة نتاع الميزان، معناتها تنجم تاخذها اي واحد. وتو باش نتعداو ال complément ال Glucofuse، اللي هو intra workout، يتاخذ في وسط l'entraînement، carbo سريع ياسر، اللي هو معناتها اخر génération في الكربوهيدرات اللي cyclic dextrine، يتاخذ في وسط l'entraînement. الامتصاص نتاعو معناتها سريع في المعده، ما يطلعش انسولين في الدم، يخليك معناتها تزيد masse musculaire مع اقل نسبه نتاع graisse. وتوا نتعداو ال complément alimentaire اللي هو ال multivitamine، اللي نعتبره من اهم les compléments اللي لازم يخدم اي sportif، اللي هو كيما l'Animal Pak ولا l'Optimen ولا Nexigen. هذوما يوفروا لك les vitamines اللي يستحقهم بدنك في النهار، vitamine C، D، E، B6، les vitamines هذوما الكل تنجم تلقاهم في ال complément هذا، وتاخذ منه معناتها الدوزه في وسط النهار بعد الفطور، بعد الفطور بنص ساعه، ربع ساعه، تاخذ dose منه في sachet، معناتها تلقاه كيما l'Animal Pak فيها sachet فيها 11 حربوشه، ولا Nexigen تاخذ deux capsules في النهار، كيما l'Optimen تاخذ 3 في النهار. وتو باش نحكيو على ال complément alimentaire اللي هو ال BCAA، يتكون من trois acides aminés مهمين ياسر، هما l'isoleucine، ال valine وال lysine. Les trois acides aminés هذوما تلقاهم في ال BCAA. المنفعة نتاعو تتكون انه acide aminé anabolisant، معناتها يعاون على ال croissance musculaire وينقص من ال catabolisme، اللي هو معناتها عملية الهدم العضلي، ينقص منها في وسط l'entraînement، تنجم تاخذ في وسط l'entraînement. وانه زاد يعاون حتى باش تحرق ال graisse، معناتها يعاون في ال sèche، يعاون ويعاون زاد على ال force، قوة التحمل في وسط l'entraînement. ويستحقوا اي sportif، معناتها تنجم تاخذ في ال musculation، تنجم تاخذ وانت تترينا في اي sport اخرى تنجم تاخذ. كل كملنا الحلقة نتاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم واستنفعتم منها. واللي يحب يتابع الحلقة الاولى اللي هي تونسي ال musculation نجم يتفرج فيها على ال chaîne YouTube ولا ال page Facebook. وان شاء الله في الحلقة الجاية والحلقات الجايين باش نحكي على كل produit وحده وكل complément alimentaire وحده، ونذكر المنافع نتاعو والكيفية نتاع الاستعمال. وما تنساوش باش تعملوا marquage اصحابكم على الفيديو هذه باش ينجموا يتبعوها على الفيسبوك ويستنفعوا ويعرف الاوقات نتاع الاستعمال نتاع les compléments، ويعرف كان عنده فكرة غلطه على compléments alimentaires يصلحها. كيف كيف تابعوني على chaîne YouTube واعمل abonner باش نجم نتفرج في الحلقات الجايين ونتفرج في الحلقة اللي فاتت. واللي يحب يتابع les régimes و les exercices اللي نخدم فيهم ينجم يتابعني على سناب شات وعلى انستغرام. كيف كيف اللي عنده اي سؤال ينجم يبعث لي على ال page فيسبوك، وان شاء الله نجاوبكم الناس الكل. نلتقاو في الحلقة الجاية. Get low when the whistle go.